أزمة سياسية ودبلوماسية تلوح في أفق تركيا. سفراء غربيون يطالبون بالإفراج عن معتقل سياسي. أردوغان يهدد ويصدر التعليمات، والغرب ينتظر ما بعد الوعيد. يردد أردوغان اسم الرجل الذي تطالب فيه 10 دول، ويقول أن تركيا ليست قبيلة كما يقولون. أزمة تطبخ على نار هادئة ولا يعرف إلى أين ستصل، يلمع فيها اسم عثمان كافالا. فما هي القصة؟ ومن هو الرجل المهم بالنسبة للغرب؟ قبل أيام وخلال افتتاح سلسلة مشاريع في ولاية أسكي شهير التركية، خرج الرئيس التركي رجب طيب أردوغان في تصريحات وصفت بالمثيرة، حيث قال أنه أصدر تعليمات عاجلة لوزير خارجيته من أجل إعلان 10 سفراء لدى أنقرة، أشخاص غير مرغوب فيهم في تركيا. والسفراء 10 الذين عناهم أردوغان هم سفراء دول الولايات المتحدة وألمانيا والدنمارك وفنلندا، ومعهم فرنسا وهولندا والسويد وكندا والنرويج ونيوزيلندا، وذلك على خلفية بيان يبدو أنه أثار غضب الرئيس التركي، حيث أصدرت سفارات الدول المذكورة بيانا مشتركا عبر مواقع التواصل الاجتماعي أدانوا فيه اعتقال رجل الأعمال التركي عثمان كافالا. وقال البيان أن القضية المستمرة بحق عثمان تلقي بظلالها على الديمقراطية وسيادة القانون في تركيا، مع دعوة أنقرة للإفراج عنه. تزامن البيان مع تحذير من مجلس أوروبا لحقوق الإنسان من بدء إجراءات ضد تركيا في حال لم يتم الإفراج عن كافالا خلال الشهر الحالي، على الرغم من كون أنقرة عضو في ذات المجلس. ورغم البيان والتهديدات الأوروبية، تشير التقارير التركية كلها أن احتمال إطلاق سراح كافالا من سجن سيليفري في اسطنبول ضئيلة للغاية حاليا، خصوصا أنه تواجهه تهم مشددة وقاسية، منها التجسس ومحاولة التآمر على الدولة. فمن هو عثمان كافالا الذي طالبت به 10 دول وترفض تركيا إطلاق سراحه؟ معارض وحقوقي. في 2 أكتوبر عام 1957 ولد كافالا في العاصمة الفرنسية باريس، وذلك لأسرة تركية مسلمة تعود أصولها لبلدة كافالا في اليونان. ورغم ولادته في باريس، إلا أن العائلة كانت قد انتقلت إلى تركيا في عشرينيات القرن الماضي، وذلك بموجب اتفاقية لتبادل السكان التي وقعت بين الدولة العثمانية واليونان. عمل والده في تجارة التبغ، ثم أسس مجموعة شركات كافالا، وبقي يديرها حتى وفاته عام 1982. درس عثمان في أحد أرقى مدارس تركيا، حيث أكمل دراسته الثانوية في أكاديمية روبرت باسطنبول، وهي مدرسة أسست للتعليم وفق النظام الأمريكي. عام 1975 تخرج كافالا من أكاديمية روبرت ليتجه لدراسة إدارة الأعمال بجامعة الشرق الأوسط التقنية في أنقرة، ثم حصل على شهادة البكالوريوس في الاقتصاد، وذلك من جامعة مانشستر البريطانية، واتجه بعدها للكلية الحديثة للدراسات الاجتماعية في نيويورك ليحصل منها على شهادة الدكتوراه ويحمل شهاداته كلها ويعود لتركيا بالتزامن مع وفاة والده. عام 88 تزوج كافالا من الأكاديمية عائشة بوغرا، وهي ابنة الروائي التركي طارق بوغرا. مسيرة كافالا في الأدب وحقوق الإنسان بدأت منذ عودته لتركيا، حيث نشط في مجال تأسيس دور النشر، وأسس 2 منها في أوائل الثمانينات. وفي ذات الفترة شهدت تركيا أحداث عنف دامية بين الجيش التركي وحزب العمال الكردستاني، أدت لمقتل الآلاف وتدمير مئات القرى، مع تهجير الكثير من الكرد جنوب البلاد. وما إن توقفت المواجهات بعد 10 سنوات، أطلق عثمان مؤسسة ثقافة الأناضول، والتي دعمت الفن والتبادل الثقافي، وبدأت بتنظيم المعارض والعروض الفنية، واتخذت من مدينة ديار بكر ذات الغالبية الكردية مقرا لها، لترعى المؤسسة العديد من الحوارات، وذلك لتعزيز التعاون بين المجتمع. والمفارقة الأولى بينه وبين أردوغان أن وصول أردوغان للحكم عام 2002 شهد العصر الذهبي لمؤسسة كافالا، حيث عاشت البلاد حينها انفتاحا على صعيد القضية الكردية، ودخلت الحكومة في محادثات سلام مع الحزب الكردي،
كما أدخلت العديد من الإصلاحات السياسية والقانونية، وذلك في إطار الاستعداد لدخول الاتحاد الأوروبي. فكانت الظروف مواتية لازدهار مؤسسات المجتمع المدني والحراك السياسي والثقافي، وكان كافالا من أبرز وجوه تلك المرحلة، مما أكسبه الاحترام والتقدير داخل وخارج تركيا. ارتبط اسم كافالا من مدة طويلة بالملياردير الأمريكي المجري جورج سوروس، حيث ساهم معه بافتتاح الفرع التركي لمؤسسة المجتمع المنفتح الخيرية، والتي تحولت تلك العلاقة لاحقا لتهمة تلاحق عثمان. فعقب الانقلاب الفاشل الذي شهدته تركيا عام 2016، كان عثمان كافالا من بين الأسماء الذين وضعوا تحت الأنظار، رغم كونه رجل أعمال كان يولي كل اهتمامه للأعمال الخيرية. فمنذ بدء تدفق اللاجئين السوريين نحو تركيا، رعى كافالا عشرات المبادرات والمشاريع لدعمهم. وخلال رحلة له إلى مدينة غازي عنتاب في أكتوبر من عام 2017 بهدف تدشين مشروع جديد للاجئين السوريين، ألقت السلطات التركية القبض عليه من داخل الطائرة لينقل إلى سجن سيليفري شديد الحراسة، وأمضى فيه 16 شهرا دون أن يعلم التهم الموجهة إليه، فيما كانت تتحدث الحكومة عن كونه جزء مما وصفته بالمؤامرة اليهودية التي يقودها الملياردير جورج سوروس ضد تركيا. في البداية وجهت له الحكومة تهمة محاولة الإطاحة بالنظام عبر تمويل الاحتجاجات التي عاشتها تركيا عام 2013، وذلك ضد إزالة حديقة غيزي بارك بهدف بناء سوق تجارية مكانها في قلب إسطنبول، وهي الاحتجاجات التي اتسعت سريعا حينها وتحولت إلى مظاهرات عارمة ضد حكم أردوغان. توسعت بعد ذلك لائحة التهم الموجهة إليه لتضم أنشطة تجسس سياسي وعسكري وخرق الدستور التركي، بالتعاون مع مسؤول سابق في الخارجية الأمريكية هو الباحث هنري باركي، وذلك عبر الحصول على معلومات سرية تخص أمن البلاد. واستمرت المحاكمات لشهور وسنين، حتى طالب الادعاء بالحكم على كافالا ومعه باركي بالسجن مدى الحياة و20 سنة إضافية، إلا أن الحكم لم يصدر حتى الآن. ومؤخرا عادت قضية كافالا للظهور على السطح، مع إعلان الإدارة الأمريكية رفضها للقضايا المرفوعة ضده في القضاء التركي، ودعوتها لأنقرة للإفراج عنه دون شروط قبل أن تتطور القضية إلى أزمة، مع إعلان 10 سفراء غربيين بيانا مشتركا أدان استمرار اعتقاله ودعا لإطلاق سراحه، ليخرج أردوغان مهددا 10 دول، ويبقى كافالا في سجنه منتظرا نطق المحكمة أو تدخل دولي قد يحرره من سجن لمدى الحياة.